السلام عليكم مشاهدين، كي درتو؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. حنا كما كتشوفوا جيت نشارك معكم واحد البانكيك كيجيو زوينين. كاس ديال الحليب، نص كاس الزيت، نص كاس سنيده، جوج شاصيه الخماره حمراء، شاصيه ديال الفاني، 3 ديال البيضات. وتبعوا معايا ان شاء الله طريقه التحضير. كما كتشوفوا خلطنا المقادير ديالنا كلهم. هنا الطحين غادي نزيدوه شويه بشويه على حسب الخليط. دائما الطحين ما كنعطيوش القياس، راك على حساب البيض وعلى حساب القياس ديال الزيت اللي درتي. كما كتشوفوا هنا درت الطحين، عندي هنا زلافه ما غاديش نديرها كلها. صافي هنا في هذا الوقت راه كنبداو في الطياب ديال البانكيك ديالنا. هو خاصها تكون العافيه شويه مهيله على حسب دغيا تيطيب باش يطيب لكم ويجي زوين. راه كيجي زوين، كيجي خفيف. انتم تبعوا معايا ان شاء الله تنشوفوا الشكل النهائي. القصور الفاخرة مشاكلها تأتي بنفس قدر الفخامة، وملك أمام تحدي كبير. مكان في القصر بعد قليل. هنا كما كتشوفوا حنا سالينا البانكيك ديالنا كيجي زوين. انا هنا لصقتهم، درت وحده مع وحده، درت واحد الصوص شوكولا. هنا كما شفتوا راه غادي نستمر على هاد الشكل حتى غادي ندير داك الطبقه الاولى كلها نعمرها بداك الصوص، وغادي نزيد عليها الطبقه الثانيه، ومن الفوق غادي ندير له غير خطوط ديال الشكلاط من الفوق. ايوا هذا هو الشكل النهائي.